الله والسلام على رسول الله. بداية تحية لكم في هذا الموقع الإلكتروني الرائد على مستوى المعالجة الإخبارية عبر تقنية الفيديو. نحن في فريق الدفاع الحسن الجديدي سعداء في أن ندلي لكم بهذا التصريح، وبالتالي سعداء في أن يكون هذا التصريح متزامن مع أجواء الفرحة الكبرى بالفوز بأول لقب في تاريخ فريق الدفاع الحسن الجديدي. أسئلتكم تمحورت على أهم الانتظارات التي تهم فريق الدفاع الحسن الجديدي، ولكي نكون صادقين مع المتتبعين ومع كل المعنيين بقضية فريق الدفاع الحسن الجديدي، فيجب أن نكون شفافين في طرح الإشكاليات التي عرقلت وتعرقل مسيرة فريق الدفاع الحسن الجديدي. أعتقد في هذه المدينة العزيزة من تراب الوطن، بعد عمر دام 57 سنة، الدفاع الحسن الجديدي متوج بتحقيق الحلم المشروع، حلم الظفر بأول لقب في تاريخه، لقب كأس العرش. كنا نعتقد جازمين بأنه أحد أكبر الإنجازات في تاريخ المدينة الكروي أو في تاريخ إقليم بأكمله، على اعتبار أن فريق الدفاع الحسن الجديدي هو ممثل دكالة أو فارس دكالة الأول. لكن أمام غياب ثقافة الفوز بالألقاب طيلة هذه الفترة وهذه السنين، والتي تعاقبت عليها أجيال حققت الكثير لفائدة الوطن، ومنهم سفراء الكرة في أول كأس يتيمة لفائدة الكرة المغربية، علاها شريف، ماركها بابا. كلنا نتذكر الاسطوانات وحتى التسمية باللقب بابا تسمية من أديس بابا، يعني أن للتاريخ كلمته في تدوين اسم بإصابة أسطورية، إصابة بابا الجديدي لاعب دفاع الحسن الجديدي والمنتخب الوطني. بعد هذا التشريف ظل الفريق يتيما من ناحية الألقاب ليتوج بلقب كأس غالية هي كأس العرش. كنا نعتقد بأن ساكنة الجديدة نساء ورجالا كبارا وصغارا خرجوا بشكل تلقائي يعبرون عن الفرحة وعن هذه التباشير التي حملها اللاعبون الذين استماتوا دفاعا عن ألوان الفريق، فحققوا أهم شيء. لكن أعداء النجاح قليلون، أقلية انتهازية قزمية لا يمكنها أن تنخرط يوما في المساهمة في الاعتزاز بألوان مدينة وإقليم. أوقفوا الفرحة، أوقفوها عن قصد من أجل اغتيال هذه الروح، روح الإحساس والاستمتاع بلقب جعلنا كبارا في تاريخ كرة القدم المغربية. أعتقد أن هؤلاء الحاسدون، هؤلاء المتربصون، لصوص المال الرياضي ذو السوابق، هم من خرجوا من جحورهم من جديد، يريدون أن يركبوا على ظهر هذه الفرحة التي لا ظهر لها بل لها رؤوس ستظل شامخة. كل واحد من هؤلاء الذين مثلوا مكونات فريق الدفاع الحسن الجديدي استماتوا حبا لألوان الفريق، وحققوا أهم شيء هو الظفر بكأس. وسأقول الحقيقة أن هؤلاء جميعا لا يمكنهم أبدا أن يفرحوا لنجاح من نجاحات أي تنمية مجارية بهذه المنطقة. السوداوية أعمت قلوبهم، والحقد هو محركهم، وكتاب الخزعبلات الذين يهيئون تحت الطلب استهدافات ضد الأبرياء هم قلة، ولكنهم معروفين ووجوههم مكشوفة وأيديهم أصبحت ظاهرة وليست خفية. إلى هؤلاء جميعا أقول: الجديدة ستظل شامخة، والذين يخدمون القضية بإيمان
سيظلون يبحثون عن مرضاة الله بدرجة أولى، ولا يهمهم أن ينطق السفهاء بكلمة أو بعبارة تبخس المجهود وتقبر الإنجاز. الإنجاز دون في التاريخ، والشرفاء والخيرون استماتوا دفاعا عنه، ولكن الرسالة الأقلية المتسلقة الوصولية الفاسدة التي تحين دائما إلى الحروب. رسالة إلى كل أبناء دكالة وإلى الغيورين عن الفريق. فؤاد مسكوت ليس الدفاع أكبر منه. 12 مسيرا ليسوا هم أصحاب الإنجاز. الإنجاز حققه المدرب المخلق بالشيخة، وحققه اللاعبون الذين قاتلوا واستماتوا، وحققه الطاقم التقني والنزهاء في جسم الصحافة، وحققه جمهور غيور يحب الفريق يبكي دموعا عندما ننهزم وتذرف دموعه فرحة عندما ننتصر. إلى هؤلاء كل تحية. سنغادر المسؤولية آجلا أو عاجلا، سنغادرها، ولكن كونوا على يقين بأن الدفاع ظلت طيلة 50 سنة بقرة حلوبة، والله يشهد بأن رسالتنا في الدفاع كانت ضد لصوص المال الريادي، ضد السماسرة الحقيقيين، وأدينا فيها ضريبة على حساب الصحة، وعلى حساب مكانتنا المهنية، وعلى حساب وظيفتنا التي نقتات منها قوت يومنا. إلى هؤلاء أقول بأن لا خير فيكم. قد تعرفون لغة البلغنة، قد تعرفون لغة التسييس، ولكن لغة الحب لا يمكنكم أن تملكوها. اسألوا عليها اللاعبين ومع من تبادلوها، واسألوا عليها المدرب ومن بادله إياها، فهي مادة لا تباع ولا تشترى. لذلك أقول والحسرة في قلبي أن هناك مجرمون وهم قلة، وهناك خيرون وهم كثيرون، والتاريخ سيشهد أننا بحثنا عن مرضاة الله بدرجة أولى، ولم نبحث لا على تلميع ولا على إشهار ولا على تسويق، بحثنا عنها بكل جهدنا، ونريد آجلا أن نجد الطمأنة بأن لصوص المال الريادي لن يعودوا، وأن المتربصين لن يفلحوا في هدم الاستقرار الذي حققناه للدفاع بفضل فكر تشاركي ومجهود جماعي. إذا توفرت هذه الإرادة سنغادر المسؤولية، لأننا نؤدي ضريبة كل يوم على حساب صحتنا وعلى حساب مهنتنا، والله يشهد بأننا في الدفاع في رسالة أخلاقية، رسالة دفاعا عن المصلحة العليا للمدينة كرويا حتى تحقق اللقب، والحمد لله والشكر لله، ومرضاته نبحث عنها لدرجة أولى. وشكرا لكم، والله الموفق، والله هو القادر على منح النصر لمن أراد. السلام عليكم ورحمة الله.